Bon, cher économiste et comptable, comme la vidéo sur les effets de commerce, كنا وقفنا في le renouvellement des effets de commerce. كنا قلنا بأن إلى كنت غادي نتعطل علاش غادي نقوم بالتجديد ديال لي في كوميرس مع الفورنيسور ديالي، لان غندير عليه واحد الروطار. وصلت لا ديشيونس باقي لها غير 3 ايام، وغادي نتصل بيه ونقول ليه اسمح لي راه ما غاديش نقدر نلتزم بهاد لا ديشيونس، واش ماشي مشكل اننا نعاودوا لي في. ملي كنبغيو نعاودوا كاين مراحل، يا اما بالنسبه لو فورنيسور يا اما لو كليون، يعني بجوجهم عندهم واحد ليكريتور كونطابل يعني. ولكن الهدف من هادشي كامل هو خصني نعرف بان لي في ما كيتعاودش بنفس المونطون، ضروري غيتزادوا عليه دي زانتيغي، حيت هادوك لي زانتيغي كيتسموا دي زانتيغي دو روتار، حيت السبب انني درت عليه روتار دو بايمون ولا دو ريغلومون. دونك المراحل بالنسبه شي لو فورنيسور، يعني هذاك اللي باع الفوندور، اول ايتاب هو خاصو يانولي هذاك لي في ancien, l'annulation de l'ancien effet. Donc on va débiter le compte 3421 le client, ou غادي نكريديتي client effet à recevoir. هو راه كان ديجا في نورمالمون في لا ريسبسيون ديالو كنا درنا في الديبي client effet à recevoir وفي الكريدي client. المرحله الثانيه c'est la création du nouvel effet لان l'ancien effet est annulé. deuxième étape la création ديال هاد l'effet. كنعاودو نديرو effet جديد، ولكن toujours client effet à recevoir. ها هو la réception ديالو. lors de la réception d'un effet on va débiter client effet à recevoir. au crédit اشنو غادي ندير نورمالمون؟ اشنو غادي ندير كليون، ولكن ما غاديش ندير غير كليون، غندير كليون بيان سور ياك بلس لي زانتيري دو روتار بهاد لو كونت هذا، زائد لي droits de timbre d'enregistrement، زائد لي frais postaux plus la TVA، حيت هادو سون دي شارج بيان سور غطبق عليهم لا تاكس لا TVA. سي بون. دونك هادي هي ليكريتور ديال واحد الكرياسيون دو نوفيل effet من بعد l'annulation de l'ancien effet. بالنسبه لو كليون يعني هذاك اللي شرا، اول حاجه بيان سور l'annulation de l'ancien effet. elle va débiter le fournisseur effet à payer العكس اللي كان في الكريدي، حيت هو اللي عطى لي في خاصو يكون في الكريدي، يعني sorti ديال ديك لي في غيولي العكس حيت غادي تانولا باش يطير. غادي نديبيتي fournisseur effet à payer وغنكريديتي fournisseur باش يتانولا لوبيراسيون الاولى اللي كانت او ديبار. Deuxième étape المرحله الثانيه هي la création du nouvel effet اللي هي on va débiter fournisseur لانه يخلص الفورنيسور هو اللي غادي يستافد. fournisseur bien sûr, les intérêts, droits d'enregistrement, frais postaux, bien sûr TVA sur les charges هادو. وغادي نكريديتي fournisseur effet à payer باش نخلص نخرج لي في بهاد لي شارج كلها. سي بون. فوالا دونك هادي هي ليطاب ديال الرونوفيلمون. المرحله الثامنه سي لي سكان دي في دو كوميرس، يعني كاينين المشاكل اللي كاينين في لي زيفي دو كوميرس. يا اما غنشد هذاك لي في وغادي نوندوسي، هو لوندوسمون اللي كنا شفنا كيفاش كيتم، او غادي نعاود لي في نقدر نعاودو شفنا كيفاش كندوزو ليكريتور، او لي سكان دي زيفي دو كوميرس، يعني غنشد هذاك لي في وغنمشي غنعطيه لا بنك واخا باقا ما وصلتش لهاد ديشيونس، وغنقول لا بنك فوالا ها هو واحد لي في راه ما غادي نتخلص فيه حتى لا فان دو موا دو جوان، ولكن انا ما فيا لي صبر محتاج هاد الفلوس واقف عليهم، باغي ندخل واحد السلعه من برا او جو سي با. دونك كيطلب من لا بنك انها تشري من عنده داك لي في، ولا بنك هي اللي غتسنى لي في حتى لو موا دو جوان. ولكن هاد الدراسه وهاد لي زيفي كتقبلهم غير في الشركات الكبار واللي عندهم ديجا السيوله وعندهم ديجا الفلوس اللي كتوثق فيهم وعارفه بان داك لي في ملي غتوصل شهر 6 راه غتاخد فلوسها، ولا بنك ما معاش اللعب بيان سور. دونك ماشي اي واحد، يعني فيما ملي واخا كنشرحوا دابا لو كو كنقولوا ليه في راه ماشي راه شفت ليا غنمشي نبيعوا لا بنك صافي، لا خاصها دير واحد الدراسه واحد القراءه ديالها، ديك الساعه كتواش اكسبتي ولا ما تاكسبتيش. دونك المراحل الاولى تريتمون كونطابل ديال هاد لي سكونط هذا كيدوز على 3 ديال لي زيتاب. اول ايتاب لا ريميز على ليسكونط. في هذه الحاله هذه الكونطابل ما كيدير حتى شي اكريتور، واخا كيشد هذاك لي في لا ريميز صافي كيشد هذاك لي في كيمشي يديه لا بنك باش لا بنك تصرفوا تعطيه ترجعوا ليه فلوس وياخذ فلوسه. باغ كونطخ ليكريتور كونطابل ما كندير حتى شي اكريتور. علاش؟ حتى نعرف اشنو غادي دير معايا لا بنك، حتى كنتوصل بواحد لو بوردورو ديسكونط اللي هو المرحله الثانيه ريسبسيون دو بوردورو ديسكونط.
هاد بوردو ديسكونت قبل ما نقول لكم لي كريتور كونطابل لا بنك شنو كيفاش كتستافد معاك. سيبوزون المونطون ديال لي فيه 5000 درهم، بغيت انا 5000 درهم ياك، ناخذ رقم صغير باش ما نكثروش علينا الحساب. بغيت عندي 5000 درهم في هذاك لي في، وانا باغا ديك 5000 درهم واقف عليها انا في هاد لا بيريود واحد في هاد السيمانه هادي. لا بنك شنو كدير؟ ما كتعطيكش 5000 درهم كلها، كتقول لك بلاتي سيدي غادي ناخذ لي زانتيغي ديالي نقطعهم لك من 5000 درهم، وغنقطع لك الخدمات البنكيه والتي على الخدمات البنكيه، وداك الشيء اللي بقى هو اللي غادي ندوزو لك في البنكه ديالك في الديبي، هو اللي غندوزو لك في البنكه. هي كيفاش كتحسب هاد الانتيري هذا؟ ماشي كتجي كتقدر، لا، كتشد هذيك لا فالور نومينال اللي هي 5000 درهم، كتضربها في لو طو دانتيري اللي كتحدو بيان سور، وكتضربها في لي نومبر دو جور. نومبر دو جور دو كوا؟ يعني من لا دات دو ريميز نهار عطيتيها هذاك لي في حتى لا دات دو شيونس الحقيقيه ديال هذاك لي في. يعني كتشوف شحال من نهار كتخلص فيه هي داك الروطار اللي غدير عليها، ما غتسناك حتى لا فان دو موا دو جوان عاد تخلص، كتحسبوا عليك هي فلوس كتقطعوا لك. وداك الشيء اللي خرج هما لي زانتيغي ولي سيرفيس بانكير والتي في على هاد الخدمات البنكيه، وكان كريديتي لو كونط كريدي ديسكونت. والمرحله الثالثه ملي كتوصل لي شيونس، يعني حتى لو 30 جوان هي لا دات دو شيونس ديال لي في، كان ديبيتي كريدي ديسكونت وكان كريديتي كليون اف ا سوفوار باش كتانيلا لي كريتور، حيت ديجا كان لي كليون اف ا سوفوار كان في الديبي ما كانش في الكريدي، كيولي في الكريدي، وكان ديبيتي كريدي ديسكونت الديبي اللي هو كان ديجا في الكريدي وكيتانيلا وكدوز لوبيراسيون. هادشي اللي كانت ريغلي بيان سور. المرحله الاخيره نشوف شحال عندي ديال الوقت، باقي عندي الوقت. المرحله الاخرى دابا لي زيفي ان بيي. هنا في حاله هاد الحالات كتكون كثيره ماشي زعما شي حاجه اللي هي قليله ولا، المهم حنا باش نعرفوا غير الكونتوني ونفهموا شنو هما لي زيفي ان بيي. لي زيفي ان بيي بحالهم بحال لي شيك، حتى لي شيك ممكن يكونوا ان بيي. ان بيي العكس ديال بيي ان بيي، يعني العكس ديال النفي ديالها. يعني مثلا مشيت وصلات لا دات شيونس وبغيت نمشي نصرف هذيك لي في، ملي بغيت نصرفو قال لك اسيدي هاد لو كونط باش غادي نحولوا لك فلوس الكونط ديال من الكونط للكونط ديالك راه فلوس ما عندوش بدون رصيد، كيقول لك شيك بدون رصيد او كيمبيالا بدون رصيد، اللي هما لي زيفي بالعربيه كيمبيالا. سي بون دونك باغ دو كا، يا اما غادي يكون غادي نمشي انا نتخلص في هذاك لي في وصلات لا ديشيونس اللي هو شي لو سوسكريبتور اوكين اكريتور بيان سور، هذاك اللي عطى لي في اللي عنده ما عندوش الرصيد، هنا ما كيدير حتى شي اكريتور. هويا اشنو كيتسنى؟ هو اشنو كيتسنى هنايا دو كونط 44 فورنيسور اف بي اون اتوندون لو دوانمون. كيتسنى هو هذا السوسكريبتور كيتسنى تيشوف واش غيبدل معاه ميديالمون، واش غادي يبدل معاه هذاك لي في حبيا ويدير معاه غونوفيلمون كيف ما شفنا المراحل اللي قبل، ولا جوديسييرمون يعني غادي يدفع الدوسي غادي يدعيه في المحكمه. يعني كيتسنى كيدير اوكين اكريتور. اما بالنسبه هذاك لو بينيفيسيير هذاك اللي تقول مشى لا بانكا ولقى لي في ما فيه والو، هذا شنو تيدير؟ تيديبيتي كليون وتيدير في لو كريدي كليون اي في ا ريسيفوار بلس كونت دو كيس. هذاك الكونت دو كيس هذيك الفلوس اللي خرجت فري دو بروتي، يعني الدوسيي اللي باش دفع المحامي ولا دفع المصاريف ديال الدوسي اللي خسر على ود هاد لي في ان بي كيتسمو فري دو بروتي، يعني ملف مصاريف النزاع او هذه الا كانت غير مثلا واحد عطى لي في ديريكتومون ما كاين لا اندوسمون لا والو. المرحله الثانيه فين كتكون الروينه شويه مخربقه، لي في بريزونتي ان انكيسمون باغ اندوساتير، يعني واحد عطى لواحد وعطى لواحد، وملي جاي تخلص هذاك الاخراني لقاه ان بيي. اشنو غادي يوقع هنايا؟ انا ما محتاج ان نديرو كور عليه لان ما غاديش تفهموا مزيان، غادي نديرو دي زيكزيرسيس ان شاء الله في هاد لا بارتي ديال لي زيفي اون ديتاي في كل مرحله، نديروا ليكريتور ديالها بلوبيراسيون ديالها بالتفصيل ديالها، ونشوفوا حتى بالنسبه للوندوساتير اشنو شي لي دو بارتي. سي بون دونك كنتمنى من هذا الفيديو هذاك الامور كانت واضحه. كان شي سؤال او استفسار بيان سور ولا نسيت اي حاجه كيف ما كنقول لكم بارطاجيو معايا، واللي اي توضيح بارطاجيو معايا باش نكون على تواصل معكم ان شاء الله. السلام عليكم.